السلام عليكم. سيتويشن جديدة اللي بغا يتعلم الجيتارة، واحد اللي ما عمره ما ضرب جيتارة، عمره ما يعرفش قاع شي ولا جيتارة، شاف واحد يضرب جيتارة بغا يتعلم جيتارة. جو مادريس با او جون افونسي في لا جيتار ولا لي بروفيسيونيل. هذا الفيديو مختص لواحد اللي عمره ما توشى الجيتار، جامي ما عرفش ولا جيتار. هذه هي الجيتار. الحاجة الأولى اللي راه باغي يتعلم يولي بروفيسيونيل يتبع هاد لا فيديو، اللي راه باغي يبقى يحاول يشكل منها ولا يدبر على حاجة أخرى، يروح اليوتيوب يتعلم لي زاكور ولا باغي نوري لكم لا فاصون كي دير واحد يتعلم بلا جيتار بروفيسيونيل، سواء اون جيتار كلاسيك ولا فولك. هادي سيتي اون جيتار كلاسيك. الفرق ما بين جيتار كلاسيك ولا فولك، une guitare classique, elle est faite pour la rumba, l'espagnol. C'est une guitare classique. La bien classique, surtout le buté. Au lieu de faire l'aller-retour le folk, l'aller-retour, il dit le buté. هذا هو le buté. Ça remplace l'aller-retour تاع الميدياتور. الميدياتور تلعب l'aller-retour. Aller-retour, aller-retour. في la guitare classique, préférons نلعبو en buté. ولا لي زارباج ولا. المهم سي لا بروميير فوا لي واحد باغي يتعلم جيتار يليق يبدا بهاد الصوالح اللي غادي نعطيهم له ضرب. لا راه يحوس بالخف يتعلم ولا غير يروح يحوس على فيديوهات اخرى، باسكو انا ما غاديش نولي له انا كي غادي يتعلم بالخف، سي با بوسيبل. لا راه يحوس يبدا من الاول ويبدا يتعلم غاي ويولي بروفيسيونيل ولا يولي افونسي، يتبع هاد لا فيديو. سينو راه يحوس. كاين يوتيوب بزاف كيديرها فيديو، كاين اللي يعطيك لي زاكور وروح تعلم لي زاكور، بقى دير حياة في البحر دير جيتارة في الغابة ودير حياة. لا أنا مانيش باغي هكا، باغي تتعلم دو فاسون كوريكت اي بلو جوست بلو فاكتويال، تتعلم تعليمات شابة. دابا طول بصح معليش لا جيتار عندك 6 سنين 7 سنين ويا سافوار، سيرتو كون ساجي دو كلاسيك وتلعب كلاسيك ولا تلعب. الحاجة الأولى غادي نبدو بالجيتار. شوف هادو سي لو فيس، ça c'est le mi, le si, le sol, ré, le la, le do. C'est le mi grave, mi aigu, mi, la, ré, sol, si, mi aigu. هادو c'est les frettes, les frettes. La première chose à faire في لا جيتار اللي بغا يتعلم، surtout la guitare classique, أنا je le conseille باش يتعلم le buté. Le buté c'est ça. هذا هو le buté. Il faut jamais toucher deux fois le خيط. واحدة زوج واحدة زوج، aller retour aller retour aller retour aller retour aller retour. هاكا سي فو. وهاد الصوالح افيك ما تحاولش تكون رابيد، دروك ما تحاولش على لا رابيديتي ولا لا رابيديتي تجي من بعد. افورس دو فورجي دوفيندرا في الفورج بشوية عليك تولي بلو رابيد تولي بلو كوريكت. الحاجة الأولى اللي غادي نديرو لي دوا كاين لي سبحان الله مازال عمرك ما تمشي الجيتار، سي با بوسيبل غادي يديك يكونو معلولين صباعك معلولين. أوليو باش نبدو هنا باسكو لي فرات هنا عراض، غادي نبدو هنا في الصغار، ومن بعد كي توالف هنا في الصغار نروحو للكبار. الحاجة الأولى شاك دوا يدوا افريتي على اون فرات، هذا لهادي هادي لهادي هذا لهذا وهذا. حنا غادي نروحو 1 2 3 4 5 6 6 كاس، هذا 6 كاس 7 كاس 8 كاس 9 كاس ونبدو. لو بيتي كيما قلنا
بيتي. لا جيتار تجي تشدها هاك، سي لا ميور فاصون باش تلعب لا جيتار كلاسيك. متبقاش تلعب بيديك بلا، باسكو بيديك بلا غادي دير لافورس بزاف، و ميم طون غادي توشي خيط هنايا وي. إذا كلي راك حابة تفاحة توجور يجبدو تقدم لي فرات. بون هنايا إلا تقدم لو بلي بوسيبل لي فرات باش مديرش طرو دو بريسيون، خاطر هنا بريسيون بزاف، بصح هنا لا، بصح بيسكو هنايا صغار اسيي تقدم لافرات بزاف، هاد لافرات هاد الحديدة باش مديرش بريسيون بزاف. أيا تبدا كيما هاك. مش خاص تروح تلعبها قابز وتبغي تلعب لا رابيديتي، لا رابيديتي تجي من بعد. دروك بدا غير بشوية عليك في غلطك، مكانش قاع اللي راه بقلبك، يا ربي وتقعد 15 عام، يجي نهار وين تولي رابيد وتولي تتعلم غاية الغاية، بصح متقلقش. حاجة زوجة، جو بريفير توشي 10 مينوت تاع الجيتارة في النهار، خير ملي توشيها 2 زور شاك جور، شاك فوا 10 مينوت حتى ل1 كادور ومعليش. الأولى نبدو بالخيط الأول. تنجم دير جوج خطرات، مش خاصك تقلع صباعك، مي تبلاصي هذا مديش هاك، لا خليه توجور والله زيد. تنجم تبدل، الأولى بدا هاك، توجور هنا لو بيتي متنساش هذا، يلعب بيتي قلنا، ضرب هنا وتركز على هذا. اللي واحد راه يتمشى، شي واحد من يتمشى، تنجم دير 2 با وتتمشى ب2 با وبا واحدة مرة، واحد با الأولى وبا الزوجة وبا أدروات با أغوش ويا رايح، هاكا فوق. صايب أيا بدا كيما هاك. جو بريفير تلعب لون جيست خير من تلعب رابيد وتبقى تشد، لا لا رابيديتي قلنا غادي تجي مع الوقت. هنا باش ما نطولوش لا فيديو، الأولى غادي تبدا بهاك، نجم دير وحدة. وقلنا ما تقلعش صباعك، كي دير هاك، لا خلي توجور صباعك، هاديك فوق. من بعد كي تولي طايت تولي حاكمة غاية في هاديك، من بعد نطلعو دوزيام ليسون ديوها أخرى. وقلنا ما تلعبش بلا، ما يديك ماشي هاكا بلا، ياك توجور يجوك كدي هاك باش ما توشيش الخيطان، ماشي الأول اللي توشي، خاطر كي تلعب هاكا غادي توجي هاكا توجي هاكا، لا توجور كي راك حاكمة حاكمة تفاح. والالي روتور ما تنساش هنا، تبغي تجي تلعب بافي تعلم لو بيتي ومن بعد نروحو لي فرات.
بالك راك روماركيت هاد لو بوس يشد هنا باش يولي عندك اون بتيت فورس مليحة. مي توصل السانكيام سيزيام هذا متقيسهاش بعيد، قيسها هنا باش متلفش، خاطش قادر تقيسها بعيد تنسى، بصح توجور هنايا تخيل بلي هذا لو ساتيام فيه، عاود كي تولي عاود وضح. هي شوف هي كي تضرب هذا تركز عليه، تركز على الزاوية، تعاود تركز على الثالث، تركز على الرابع، الخلطة كبيرة مي تضرب دو فوا ولا تضرب دو فوا، لا لا بالك واحد يروح في غرضه ومن بعد لا رابيديتي تجي. تنجم تبدل. تنجم الأولى باش ما توعرهاش على روحك، روح الأولى هاكا نورمال. لا ميور فاصون ثاني واحد يقدر يخدم بالمترونوم باش ما ياكسيليريش ولا يروطاردي ولا مي الغالب تنجم تطلعها بورطابل كاين لابليكاسيون تاع وتخدم 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. المترونوم يعاون غالب ولا ما كانش دروك كريك 1 2 3 4 1 2 3 4. شحال تحوس تضرب غنية ولا تحوس تضرب اكور ولا مكان لا، غادي كي تتعلم لو بيتي لو فري بيتي وتتعلم هادي وتولي عندك سوبلاس فيتيك غادي روحك تولي تعرف لي زاكور روحك، من بعد نروحو لا رومبا، من بعد نروحو بزاف صوالح. بصح الحاجة الأولى كيما يقولو يفو دونيي لي دوا يخلولي سوبل، خاطش أنا منتنجمش نبدا هنايا عراض لي فرات واعر عليك، باش انت واحد ديبيطون ولا يروح هنا لفرات صغار ينجمو يساعدو. تحوس تلعب رابيد، لعب فيه في غرضك، لعب رو مي جوست، مش تلعب رابيد وانت قاعد تشم لا، لعب في غرضك هادشي. معليش بون ما تغلطش هنا في لو بيتي، توجور اتيرني لو بوس مع لو ماجور، متزعلش هادي دو فوا دي سي فو، توجور خطرة هنا خطرة هنا خطرة هنا. دير هاكا لا غير في هذاك. وقلنا بلي متبقاش توخر يديك، متلعبش هاكا، سا سي فو،
توجور خليهم. من بعد غادي تفهم علاش تخلي صباعك. سيتي اون بروميير لوسون. الا باغي يتعلم اون غيتار ما يوليش اروح نقول نلعب انا لا غيتار، سيرتو لا غيتار كلاسيك. لا غيتار كلاسيك كنت نلعبها غاية حاجة روعة. صح باش تروح هاذيك اللي تجي كيما بحر الحوت. شناهي غير ديري الحيحة باطل. لا غيتار كلاسيك تلعب افيك اون دوسور، سبحان الله تحس بلي خصك تحفظ عليها. ما يفو با تكون ماشي معاها، لا غير في غاديك. بون تجي تلعب عند لا روجاس، بصح لو بيتي كنت ريا يلعب هنا باسكو عندها ان صون شباب، عندها صون بلي سيك وشباب. لا اسبانيول ولا تلعب بيها سي لا بروميير لوسون. ومن بعد نحوسو ونروحو بشوية بشوية. لا دوزيام لوسون تروازيام لوسون. بون اللي عجباتها الكسمو يدير النجم يبارطاجي ويابوني في لاشين، و اسبيرون ان شاء الله واحد يليق يصبر ما يليقش يكره. صح حاجة باش تعلمها صبر معاها، وكل واحد وعقله. كاين اللي قادر سيمانة تولي طير، وقادر اللي يقعد عام. بصح شهرة ما تكرهش وما تلعبش رابيد طونكو ما تميتريزيش حاجة. طونكو ما تميتريزي والو باش تلعب رابيد. ما تعودش على لي زاكور لا ولا صول ولا لا، ما تعودش عليهم دروك، خاطش دروك ما يفيدوك والو. قادر تتعلمهم في سيمانة بصح تقعد غير تشد. لا جو بريفير انا نتعلم لا غيتار فريمون سيرتو لا كي نكونو نهضرو على لا غيتار كلاسيك. غيتار كلاسيك حاجة روعة كي تكون تلعب غاية الغاية وجوست. من بعد نهضرو على لا طابلاتور تولي تحفظ سدير لي نوت وراه الدو وراه الري وراه ياخي تحفظ لو مونش كي سي اوبليغاتوار. ماشي حاجة ساهلة ماشي حاجة واعرة. حنا قاع نعرفو لا فاصون لا ميور لا فاصون الساهلة قاع يعرفوها دو ري مي فا صول لا سي. هاذيك بها نتعلمو ان شاء الله، وبها غادي نروحو بزاف صوالح. ان شاء الله لا بروميير شوز هادي اللي قلنا عليها لو بيتي. ميليقش تلعب كيما قلنا دو فوا لو ميم دوا، توجور التيرني. وانا مي تضرب في ارضك وما تقلعش يديك مي تديش هاك، هادي سي فوق. ايوا ان شاء الله تكون عجبكم هذا الفيديو. ان شاء الله لا دوزيام ليسون. ايا السلام عليكم.